أنا وإيليا أبو ماضي شكا إليك إلهي البعد والأرق، أسامر النجم حتى لفه الغسق، وبين جنبي نبل كاد يخترق. مرت ليال وقلبي حائر قلق، كالفلك في النهر هاج النوء مجراه. كم ذا أنوح على الأطلال أو رشئ، ولا أبوح بسر قيل عن ملئ. أبيت كالطير إذ أمسى بلا كلئ، أو كالمسافر في قفر على ظمأ. أضنى المسير مطاياه وأضناه، قد يدرك المرء شأنا ليس يعجبه، ومطلبي دونه القارات تحجبه. إني ولو حنظلا كأسي سأشربه، لا أدرك الأمر أهواه وأطلبه، وأبلغ الأمر نفسي ليس تهواه. روحي تطل عليكم فوق أفقكم، وقد تمر سحيرا في دياركم. وكم تقبل أو تهفو لشهدكم، عجبت من قائل إني نسيتكم. من كان في القلب كيف القلب ينساه؟ موانع الوصل غنتها حمائمكم، وراية البين يعليها عواذلكم. ورغم ذاك فقلبي منكم ولكم، إن كنت بالأمس لم أهبط مرابعكم. فالطير يقعد موثوقا جناحاه، يقضي الحياة على هم وفي كدر، ولا يغني على غصن ولا وتر، ولا يطيب حديث الليل في سمر، ولا يقربه شوق إلى نهر، وليس تنقله في الروض عيناه. يرى الخميلة والعش الركيك وطن، والدمع في مقلتيه بالدماء هتن. هو الأسير فلا فدوى وليس ثمن، وليس يشكو ولا يبكي مخافة أن تؤذي مسامع من يهوى شكاواه.